إخوتي الأفاضل، اليوم أقدم في حضرتكم أحسن الأقوال. قال العقلاء: الخير كله مجموع في 4 أشياء. كل الخير مجموع في 4 أشياء: النظر، الحركة، النطق، الصمت. فكل نظر لا يكون في عبرة فهو غفلة، وكل حركة لا تكون في عبادة فهي فترة، وكل نطق لا يكون في ذكر فهو لغو، وكل صمت لا يكون في فكر فهو سهو. قال أحد العقلاء: ينبغي للإنسان أن يعرف مقدار نفسه، لأنه إن جهله فيتبختر ويتكبر. سئلت النملة: كم وزنك؟ فقالت مجاوبة: أزن بميزان 100 قنطار. الصحابة رضي الله تعالى عنهم علمه بالفضائل أكثر من علمهم بالمسائل وبأصول الدين، أكثر من علمهم بفروعه. يعني كان علمهم بالفضائل أكثر من علمهم بالمسائل، وكذلك كان علمهم بأصول الدين أكثر من علمهم بفروع الدين. قال أحد العقلاء: العزيمة تغلب الكثرة، والنظام يغلب الزحام. إن إذا تريد أن تغلب على الكثرة فعليك أن تعزم، فإن العزيمة تغلب الكثرة، وكذلك النظام يغلب الزحام. قال أحد العقلاء: غنى المرء في الغربة وطن، وفقره في الوطن غربة. يعني إذا كان الرجل غنيا في الغربة فهذا الغنى له وطن، وإن كان في الوطن وكان فقيرا فهذه غربة. قال أحد العقلاء: كفى بالمرء فضلا أن تعد معايبه. يعني بس أن تعد معايبه ولا تعد فضائله. قال أحد الأكابر: كم من يد صنعاء في الكسب خرقاء في الإنفاق. يعني كثير من اليد تكون صناعة في الكسب، تكسب كثيرا ولكن تكون خرقاء حمقاء في الإنفاق، تنفق كثيرا وتنفق عبثا. قال العقلاء: الكيس نصف العيش. قال العقلاء: من عمل دائما أكل نائما. يعني اعمل دائما، لا تعمل يوما ثم تستريح 5 أيام. اعمل كل يوم وإن كان قليلا، فتأكل نائما، تأكل باستراحة، تأكل بسرور. قال أحد العقلاء: من لم يصبر على كلمة سمع كلمات. إن إذا سمعت كلمة كريهة فاصبر، وإلا تسمع أكثر منها. قال العقلاء والنجباء: من قال ما لا ينبغي سمع ما لا يشتهي. إذا كلمت بكلمة لا ينبغي لا تنبغي فهذا ظاهر، تسمع ما لا تشتهي. فلا تتكلم بكلمة لا تنبغي، فإنك تسمع ما لا تشتهي، تسمع ما تؤذيك، تسمع ما يؤذيك. قال العقلاء: النكاح يفسد الحب. يعني الحب بعد النكاح لا يبقى، فإن الحب يتم بالنكاح. قال العقلاء: الإنسان عبيد الإحسان. وبألفاظ أخرى قال: الإنسان عبد الإحسان. إذا تريد أن تجعل أحدا عبدك وخادمك وتابعا لك فأحسن إليه،
فهو يصير لك تابعا وعبدا. قال أحد العقلاء: وقر نفسك تهب. إن إذا أنت لا توقر نفسك فكيف أنت تكون مهابا؟ أنت وقر نفسك فأنت تصير مهابا وتهاب. قال العقلاء: إذا حسدك حاسد فلا تحسد إليه أنت، فإنما يكفيك من الحاسد أنه يغتم عند سرورك. يكفيك من الحاسد أنه يغتم عند سرورك، يعني إذا رآك أنت مسرور فهو يغتم بهذا. هو يقول: لماذا هذا مسرور؟ فبهذا هو يحسد ويتأذى. قال العقلاء: أول القراء بشاشة الوجه. يعني هذا أنت إذا تريد أن تقري ضيفك فأولا واجهه ببشاشة وجهك وطلاقة وجهك، لا تواجهه بوجه غير منطلق، فإنه يضر به ويحس بأنه غير راض بإتيان إليه. فعليك إذا أنت لاقيت ورأيت ضيفك فواجهه بوجه طليق، فهذا أول القراء وأول الضيافة. قال العقلاء: الدنيا خرقاء لا تميل إلا إلى أشباهها، يعني تميل إلى الأحرقين والأحمقين والأغفلين. قال العقلاء: الإفلاس سوء التدبير. يعني الرجل المفلس الذي هو يسوء التدبير، لا يفهم التدبير، لا يفهم أن يدبر أي شيء، فهذا رجل مفلس. أما إذا كان هو مدبر فليس بمفلس. الرجل المفلس الحقيقي من يسوء التدبير. قال العقلاء: الاستخفاف بالنفقة يذهب المال. يعني لا تستخف بالنفقة، إن أنفق كما يناسب، لا تسرف ولا تقتر، لا تبخل ولا تسرف، فإن الإسراف يذهب بالمال، يذهب المال يذهب بالمال، يفسد مالك. قال العقلاء: الاقتصاد في النفقة نصف المعيشة. يعني أنت إذا تقتصد في نفقتك لا تفرط ولا تفرط فهذه لك نصف المعيشة.